على قناة باب كندا. كنشكر الجميع من أي بلد. هذه الحلقة غادي نعطيكم واحد المعلومة، وهي كتدخل في اختصاص normalement معلومة مجانية وبطريقة مجانية. هادشي اللي كيعملو المكاتب، يعني أي مكتب، مكتب محاماة ولا غيره، ناس مختصين في هاد الأمور ديال الهجرة، الأمور القانونية، كيديروا لك auto-évaluation، تقييم. كنت شرحتها في حلقات وغادي نعطيكم هذه بالنسبة لكيبيك، الناس المهتمة بكيبيك، وخاصة ان كيبيك كيف ركزت حاليا كتعرف واحد الاستقطاب كبير ديال اليد العامله، وعندها نقص كبير surtout خاصة في قطاع الصحة وقطاعات النقل، قطاع الخدمات، قطاعات المواصلات، كلشي. غادي نركزوا عليها شوية لان كلشي على كيبيك حاليا. سوق الشغل، خصكم تستغلوا هاد la vague، هاد الموجة ديال استقطاب العمال. هي طريقة قانونية، دائما مبدأ مجانية حكومية، وهادشي اللي كيعمل لك أي مكتب، وغالبا ماشي أي مكتب، مكاتب الموثوقة، الناس اللي عندهم دراية بالميدان، ماشي حيت راه مكتب كيعرف كلشي. راه كاين مكاتب، bon، بدون تعليق، راه كيخرجوا على الناس، كيعطوهم، لا أعمم، ولكن هادشي راه public. يعني ملي كنقول public يعني راه حيت هنا عندنا شي حاجة droit de l'information. الناس يعرفوا شوية في القانون، راه من حقك تعرف المعلومه، كدير طلب وتعرف المعلومه. لا شي امور ماشي بحال شي دول ما يمكنش droit de l'information، الناس l'accès sur l'information. سمحوا لي، كاين شي وحدين بعض المرات كيقول له عمل هكا، دير ال profil، دخل هكا، كيولي عنده un refus. ملي كيولي عندك un refus، c'est pas bon، ماشي حاجة ايجابية في ال dossier ديالك. une fois، deux fois، كتقدر تبارا، كتولي indésirable. oui، بسبب حيت كيسمي راسو مكتب. علاش ملي كنقولوا la compétence راه مهمة مهمة قبل ما تعملوا شي حاجه. انا نعطيكم هاد المعلومة بطريقة مجانيه، واخا الناس شي وحدين ما كيبغيوش هاد الامور، لان بها باش كاين اللي كيعيش بهاد الامور هادي. دخلوا الموضوع. كيف كتشوفوا، تكلمنا هنا على Arrima. Arrima باش تعمل auto-évaluation، غادي نديرو تجربه سريعا. كيف كتشوفوا هنا pointage 0 sur 1300. انا كيقول لك الحالة العائليه، انا غادي نعمل célibataire، sinon واحد عملت انا متزوج، خصني ندخل المعلومات ديال الزوجة وداك الشيء، حتى هي كيعطوها نقاط. او الفيديو غادي طوال، غادي نمشيو comme quoi راكم célibataire، يعني عازب غير متزوج. l'âge غادي ندير عندي bon 33 عام، ولا شوفوا نتوما كل واحد العمر. المستوى الدراسي شنو هو؟ ما غاديش نديرو شي حاجة عاليه، عندك bac plus 2، يعني DEUG، ولا plus 3 admettons. ولا هنا ال domaine ديال formation، شنو نوع، اش من، واش في A ولا في B ولا في C ولا D. نديرو حنا B ماشي A، يعني تكونوا في المتوسط. مستوى الدراسي الدبلوم، aucun diplôme obtenu au Québec، يعني ما خديتو والو في كيبيك. Associé que vous avez obtenu au Québec ولا le plus associé، non، سمحوا لي، يعني بحال قلتو l'équivalence، c'est ça، يعني المطابقة ديالو شنو هي. Supposons bac plus 2، يعني 2 qui plus. Combien de mois d'expérience professionnelle عندكم؟ شحال ديال التجربة عندكم؟ تقريبا 3 سنين، اللي دير عامين كاين. Professionnel temps plein 30 heures équivalent temps partiel vous avez acquis au Québec au zéro. انتوما ما عندكمش، يعني غادي نديرو انكم راكم ماشي في كيبيك، خارج كيبيك. الناس كيسمعوا الحلقات من داخل كيبيك عندكم نقاط اكثر، انك étudiant ولا permis travail temporaire، عندكم des points اكثر من الناس خارج كندا، عندكم la priorité. هو في هاد l'évaluation، auto-évaluation. Temps plein 30 heures américain équivalent en temps partiel vous avez acquis dans le reste de Canada. Zéro. شي واحد كيسمع من شي مقاطعة ألبرتا ولا غيرها وتقدم في ألبرتا، فيه Arrima auto-évaluation، هاهي لقيتي عندك ال pointage، قدم. كيف شرحت في المقدمة. Oui، c'est sûr، هنا فين كنتكلموا على التجربة، حيت كيشوفوا التجربة ديال الأعمال ديالك. Supposons 32 12، je me rappelle bien، يعني infirmière ولا aide infirmière، عندك 36 mois plus. واش عندك offre d'emploi؟ نديرو oui. جاتك offre d'emploi، اش كان دائما كنقول لكم؟ بداو بالقاعده، la base، خاصك تلقى offre d'emploi. واخا دير l'auto-évaluation، دير ال profil ديالك Arrima، بحث على offre d'emploi، راه c'est technique très très intelligente. علاش؟ عندك ال profil ديالك، ça facilite aux employeurs، ça facilite au gouvernement، كلشي كيعرفوك شكون انت. ملي كدير ال profil كتساعد، وبدا تشيرشي، قلب على des offres d'emploi قبل ما تجي les rounds ديال les invitations. ديرو oui. le territoire، دائما قدموا خارج مونريال، عندكم نقاط. غتقول لي علاش مونريال؟ bon، مونريال مزيانه métropole، ولكن les régions عندكم plus de points، plus de chances باش تهزو، باش تقبلوا. سمعوا النصائح. Passer de test en français؟ oui، Arrima باش نتفاهموا، خصك le test français anglais بدون منازعه. انت شي واحد يسال هل يمكن؟ non، لا يمكن. ممكن ولكن ما يعطوكش des points، غادي تضيع وقتك. هذا رايي باش تفاهموا. ديروا oui. le résultat، ماشي راك شي حاجه، normalement A2، حنا نديرو سيدي عندك B1 ولا لا لا B1. Normalement خص تكون عندكم A2 لانكم francophones. Les anglophones يديروا في l'anglais، يعني غادي نمشيو حنا بديك minimum B، راك متوسط، يعني راك fonctionnel بهذا المعنى. غنمشيو B1 في كلشي. هادي ما تساوش en anglais. الناس les anglophones ولا عندكم نتوما متمكنين bilingues، عندكم les deux langues، عندكم des points، surtout fédéral عندكم 50 points plus الا كانت عندك des compétences solides في ال test linguistique. Oui، غادي ديروا شحال عندكم؟ عندكم خمسه. Normalement كنتو fort، يعني professionnel avancé، راه خص تكون عندك entre 8 و 9. نتوما يعني fonctionnel médium، بغيتو تقولوها متوسط. نمشيو ب 5.6 écrite entre 4 et 6.5. راه كنعطيكم النقاط زعما كراكم مبتدئين. L'âge، انا عطاتني 875 sur 1300. هادي c'est une auto-évaluation simulation، راه بها باش كتبنيو. الا لقيتي عندك ال pointage بحال هكا وفوق، ربما كاين الناس غيجيبو اكثر لان عندهم des compétences اكثر. راه ماشي كلشي بحال بحال، كاين اللي test linguistique، كاين اللي عنده ماستر، كاين اللي عنده la licence. قد ما انا درت عندي bac plus 2، يعني كمثال باش نكونوا دائما في العموم. من la plupart اللي كتقدم هذه راه كتسمى كفاءات، وكفاءات يعني متمكنه. خص يكون عندكم دبلومات ونوع الدبلوم ضروري. كتعطيكم 875 sur 1300، يعني تقدر تقدم في Arrima. علاش؟ ها les professions كلهم اللي مطلوبين tout de suite وكيهزو، كيعطيو des invitations pour venir au Canada، au Québec. هنا راه كيجيكم résident permanent، مقيم دائم، بحالك بحال المواطن، الا التصويت وال passeport ما عندكش حق من بعد 3 سنين، يعني ما نفس حقوق، يعني les allocations familiales، les aides، les bourses، les prêts، كاع داكشي اللي على بالك من حقك. هذا هو الفرق بين واحد permis de travail ما عندوش حق في هذه الامور كلها. كاين واحد des conditions، باش ما نطولش عليكم، شوفوها هم كلهم ب les codes CNP. حنا في Arrima، الا جبتي في l'auto-évaluation هادشي قدم، راهم كيقلبوا، وهذه هي الموجه اللي كنتكلم عليها. شكرا لكم والى اللقاء.